بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي الطلاب المتابعين لقناة ايزي انجليش مع مستر وليد علام. حضراتكم لو كنت شاهدت الأزمنة اللي فاتت، تعال النهاردة وشاهد واستمتع بزمن المضارع التام. الفيست او الواجهة بتاعة الفيديو مكتوب عليها لا تتخطى الفيديو. الفيديو ده فيه حاجات جامدة كتير. هنمشي ازاي؟ هنشرح لك القاعدة وبعد كده ندي لك مثال وبعد كده نقول لك حل النقطة عليها. الفيديو ده بيحتوي على الحاجات اللي جايه دي: شرح تفصيلي لزمن المضارع التام، شرح تفصيلي تمام، تمارين كتاب المدرسه، وامتحان امتحانات مصر والسودان، بعض الحاجات منها وكلام من ده اللي يخص زمن المضارع التام. present perfect. present perfect. What's the form of present perfect tense؟ ايه التركيبه بتاعته؟ في الاكتف، في الاكتف فورم المعلوم تلاقي السبجكت في الاول، has or have past participle. has or have past participle. الثيرد فورم، التصريف الثالث. خلي بالك ان زمن المضارع التام ده هو حلقة الوصل ما بين حلقة الوصل ما بين المضارع والماضي. يعني ايه؟ هو حدث انتهى وله اثر، يعني هو خلص في الماضي وله اثر في الحاضر، او انتهى منذ وقت قليل. فعشان كده تحس كده ان الزمن ده يعني ايه ما بين وبين، فدايما تحطها في ذهنك كده. خد بالك بقى معايا ان الاكتف منه subject وبعد كده has او have past participle. طب والباسيف منه؟ الباسيف منه الاوبجكت has او have been past participle، يعني زاد عليه ايه؟ been. ازاي؟ اقول لك the mechanic has fixed the car. the car has been fixed. طيب يا ترى بنستخدم الزمن ده ايه السنس بتاع الزمن ده؟ انا عايز اعرف السنس. السنس بتاع الزمن ده حدث تم منذ فترة قريبة وله أثر في الحاضر، أو حدث لسه خلصان من إيه؟ من شوية. وده مع كلمات بتوضحه اسمها كلمة just وكلمة already. كلمتين هنا: just معناها توا، و already معناها بالفعل. خد بالك معايا كده في الإكزامبل اللي جاي ده: the glass is empty. أيوة الكوباية جنبي اهي فاضية. والله أنا شايفها فاضية. تمام. is I now. ايوه انا دلوقتي معاكم اهو. the glass is empty. he drank the juice. he hasn't yet. he has already. he had already. استبعد had، لان الجمله present. فدي has already drank the juice، بالفعل شرب الايه؟ الجوز. he looks tired. هو باين عليه ايه؟ tired. he finished his work. he finished his work. he has never had just has just finished his work. لسه حالا مخلص الورك بتاعه، علشان كده looked ايه؟ looked tired، باين عليه مجهد. he looked tired. he has just اللي هي الأخيرة اللي أنا بشاور عليها دي finished his work. تعال نشوف الإكزامبل الجامد اللي بعده. الإكزامبل اللي بعده بيقول he works translated in his works. his works أعماله، يعني الكتابات بتاعته translated into many languages since he became famous. has translated، have translated، has been، have been. طبعا هناخد have been. works جمع، دي أول حاجة. تاني حاجة بتكلم عن شيء تم ترجمته، يبقى have been translated تم ترجمة أعماله since he became famous، منذ أن أصبح شهيرا. زمن المضارع التام زي ما بيقولك الحدث اللي تم انجازه منذ قليل، برضه بيقولك الحدث الذي لم يتم انجازه. يعني ايه لم يتم انجازه؟ يعني حاجه ما خلصتش يا عم. وده مع كلمه yet. وده مع كلمه ايه؟ yet. yet دي لها جملتين: يا اما question يا اما negative form. يعني have you drunk your tea yet؟ هل تناولت الشاي بعد؟ بص يا ابني على الشاي، شوفوا يعني تناولته ولا لا؟ لا لسه ما تناولتش. No, I haven't had my tea yet. في الاختيار هنا يا ولاد، لان ده question، او لو كانت السؤال في الحتة دي برضو او النقط في الحتة دي هتبقى yet. تفضل yet في نهاية الجملة المنفية. يت في نهاية يلا وتعالى لنا بالاستخدام اللي جاي. اكتر زمن ليه استخدامات، بس كله في محور واحد. ايه هو؟ حاجات جديدة لسه من شوية، لسه وليها اثر. هو ده محور الزمن. use present perfect. استخدم المضارع التام مع recent actions، الأحداث الجديدة اللي لسه حاصلة. recently حديثا، lately مؤخرا، this week هذا الأسبوع، so far حتى الآن، till now حتى الآن برضو.
ازاي يعني this week ديت؟ تعال اسمع. She very hard this week، يعني اشتغلت بجد قوي الاسبوع ده. She has had worked. الإجابة المظبوطة هنا has worked. لسه الأسبوع ده بتجتهد، أصل الامتحان قرب. He hasn't drunk much coffee. هو ما بقاش يشرب قهوة كتير. كان بيشرب يجي 7 8 فناجين في اليوم، بقى يشرب 2. طب ليه كده؟ الدكتور قال له كده وكده، يبقى he hasn't drunk much coffee. الواد بتاع hasn't قال لك يبقى يت، قلت له لا، ده القهوة اللي قدامك اللي لسه ما شربتهاش، يبقى دي يت. انما اللي ما بقتش تعمله كتير يبقى ليتلي. يبقى ليتلي هنا عملت باراشوت على مين؟ على يت، وخدت منها حاجة. بس امتى؟ في الجنرال. لما اكون بكلمك في الجنرال، في العام، النفي بشكل عام، يبقى ده مين؟ ليتلي. طب النفي في موقف محدد؟ يت. ركز عشان الفرق بينهم مهم. علي more training recently so he is better. دلوقتي علي بقى اقوى. تمام. ليه؟ he had done hasn't done. بقول لك بقى اقوى، يبقى hasn't ازاي؟ ما تنفعش طبعا. has done. والكلمة الكي وورد هنا عندنا، الكي وورد بتاعتنا شايفينها؟ ايوه، قول معايا كده. recently. تمام. خلي بالكم احنا في اخر الفيديو دايما لينا اكسرسايز من السنين السابقة. كمل معانا، افهم حتة حتة كده، واحدة واحدة، وهتسمع جديد. الحدث ده حاجة مشهورة جدا. since و for. since يعني منذ، for لمدة. an event, an action، حدث is going up till now، يعني started and is going up till now، يعني لسه شغال لحد الوقت اللي احنا قاعدين فيه دلوقتي، لسه الحدث ده شغال. وده زمن ايه؟ زمن present perfect يا فندم. has have past participle. وفي زمن تاني كده بيشاركوا في الموضوع ده اسمه present perfect continuous has have been verb ing، وده هيبقى ليه فيديو لوحده. وطبعا بالنسبة لطلبة الثانوية العامة، انت مطالب بكله حبيبي، انت مش مطالب بكم درس دول. He's this kind of job for many years. He's used to it. He this kind of job for many years. سنوات كتيرة بيأدي الوظيفة دي، ولسه موحول فيها وقاعد بيسجل لكم اهوت. ايوه، he has done this kind of job، يعني أدى الوظيفة دي ولسه still doing it، مازال بيأدي نفس الجوب. Before he became a teacher، قبل ما يبقى مدرس وربنا يبتليه. she a different kind of work. قبل ما تبقى مدرسة، معلش، وربنا يبتليها. she a different kind of work. she did، she has done، she doing. طالما هي انا بتكلم عن حاجة قبل، يبقى ده did. طب ليه يا مستر ما خدش has done هنا؟ لان هنا has done بتدل عن حدث لسه up till now، انما هي did a different kind، الحدث ده انتهى. ركز في النقطة دي. we English for 10 years now، ادلنا 10 سنين بندرس انجليزي. 15 لسه ما زلنا بندرس لحد دلوقتي، يبقى studied. have studied had studied. اخترنا have studied. برافو. الاكزامبل اللي بعده بيقول صلاح football since his childhood. صلاح played has played will play. صلاح has played and still playing، وما زال يلعب. الجزئية اللي جاية بيتقارن كلمة since و for. طيب، طلبة كتير جدا بيتلخبط ما بين الفرق بين since و for. يا عم since stand point of time in the past، وقت بداية الحدث. شهر ايه؟ سنة ايه؟ يوم ايه؟ ساعة كام؟ ده since. طب for كام ساعة؟ كام شهر؟ كام يوم؟ كام؟ عدلي شهر، شهرين، 3 سنين، قرن، قرنين، لازم تعد. اوكي، ده بالنسبة لفور، فترة زمنية متحددة. الكلام في العربي بيبقى باهت شوية، بس أنا عايزك تركز مع stand point of time و period of time. period of time. عامل لك أنا diagram كده صغير، فبقول إيه since 2010 14 years. since Monday يبقى for 3 days. حسابات كلها مش مظبوطة بس عادي. since April for 5 months. since 7 o'clock for 2 hours. ممكن واحدة منهم تطلع معاك صح. طيب، تعالى بينا بقى نقول الحاجات الخاصة بمين؟ الحاجات الخاصة بسنس. اقول لك يا ريس، انزل معايا على طول في اتجاه سنس، يلا. since then يعني منذ ذلك الحين. I have started to do so and so. since then. since then. since the morning.
since the beginning of, since the beginning of, since his childhood, since his childhood, since his birth, since his death. كل الأمثلة اللي بتبقى في الكتب أنا جمعتها لك هنا. طب تعالى بقى الفور، يلا. for over a year, for over a century، لما يزيد عن. for ages، لعصور. for ages، for long، لفترة طويلة. for a while، لبرهة. for centuries، لقرون. for life، مدى الحياة. طول معايا for وسنس لأنهم حاجة في البريزنت بيرفكت. مع كلمة last والبيريود تلاقي for وسنس بيتخانقوا. ازاي يعني؟ مين هياخد last، for ولا since؟ قال لي لا، هنقول كده since last for the last، since last for the last، since last for the last، since last week for the last week، since last month for the last month، since last year for the last year. باينة؟ فصلنا. for هتاخد ذا، لان ذا بتعمل عملية تحديد، وانت عارف فور بتحب الايه المحددة. بس خلي بالك في هنا تريك في الموضوع. ايه التريك اللي في الموضوع؟ احيانا نقول لي since the last meeting. هي دي meeting دي period؟ لا مش period، دي الستاند بوينت، منذ اخر اجتماع. since the last match، من اخر ماتش. since the last party، من اخر حفلة. since the last conference. يبقى خلي بالك لما يجي بعد the last دي stand point اللي هي نقطة بداية، مش فترة محددة، نقطة بداية، يبقى انت تنفع تقول since the last. اقراها تاني، بص عليها تاني، وخليها في ايه في دماغك، علشان ممكن في حتة كده تتلقط فيها تلاقي نفسك بتتسأل وانت المعلومة تايهة منك ورايح على اللي فوق بس. الاكزامبل الاولاني بيقول لي he has been ill in hospital last week. مفيش زي، يبقى since last week، سهلة ديت. Sally has worked in a computer company the last 2 years. the last يبقى for على طول، for the last 2 years. We have played for this team last year. سهلة جدا، since last year. The last meeting، the last meeting آخر اجتماع. stand point، نقطة بداية. دي يبقى ده ما ينفعش فيه غير كلمة since the last meeting، منذ اجتماع. يلا معانا كده تستخدم since أقوى بقى. الخناقة اللي حصلت ما بين since وفور ديت على the last انتصرت فيها بقى since لما استخدمت كرابط. since كايه؟ رابط. هتشتغل ازاي since؟ قالت هجيب past simple بعد مني وقبلي ال present perfect. الموضوع سهل جدا، present perfect past simple. وخلي بالك ان ده الرابط الوحيد تقريبا اللي بيربط ال past بال present، وده مش يعني مش حاجة مشهورة past و present مع بعض بنفس الورد. لا لا لا، دي مش مشهورة خالص. has have past participle since past simple، ده القاعدة الأولى. القاعدة التانية بقى it's فترة زمنية since، it's فترة زمنية since past simple، it's فترة زمنية since past simple، it's فترة زمنية since past simple. أكتر حاجة مشهورة في الإكسرسايز بوكس يا جماعة. it's 3 years، أديلها 3 سنين I last visited Alex. when since for already، طبعا يا ولاد since، عشان بس أنت حاضر في المشهد، مش عايزك تروح بقى في الاكسرسايز تقول كلام غيره. he tennis since he lost، لعب تنس منذ اخر مرة، ما لعبش تنس من اخر مرة خسر فيها، يبقى he hasn't played، he hasn't played. since he has been unhappy، since he has been unhappy. اوعى بقى تغرك ان since جت في الاول، برضو اللي هيجي بعد since الباست سيمبل. يعني ما تفكرش في has retired دي خالص، لا since he retired، من ساعة ما تقاعد على المعاش يعني، وهو كذا وكذا. تستخدم since كرابط بمعنى حر، بمعنى لأن، ولا تتقيد بالزمن. يعني انت عارف ان الانجليش دي حاجاته كتير، فمن ضمن الحاجات ان since بمعنى لأن، since وبيكوز وאז. يجي بعدها مضارع، يبقى الجملة التانية مضارع، ماضي مش مشكلة خالص، زي الاكزامبل ده. dad، ربنا يديله الصحة. me since he doesn't have time، ما بقاش يساعدني لانه ما بقاش عنده وقت، يبقى doesn't help يعني مش بيساعدني. طب ليه ما جبتش didn't؟ مش هجيب didn't مع doesn't، يعني العقل بيقول كده البريزنت بيتوافق مع البريزنت، الباراليزم، التوازي في التركيبات يا جماعة. the team often loses، الفرقة دايما بتخسر. الكلام هيبقى جارح لبعض الفرق بس يلا عادي.
The team often loses since it disorder. It suffers. ولاحظ ان انا التيم هنا اتعاملت معاه بالسنجلر مفرد. طب ليه انا اتعاملت معاه عارفين بالمفرد ليه؟ لان هو التيم كله على بعضه. كلمة already بقى اللي انت لسه دارسها معايا، ان الحدث لسه من شوية ولقيتها بتيجي ما بين have وهاز والتصريف التالت. طب اعرف كمان ان هي بتيجي في نهاية الجملة، بس لازم يبقى معاها ايه؟ تعجب، سنس تعجب كده، زي المثال ده. Have you eaten all the food؟ انت اكلت كل الاكل. You must have been hungry. يا ابن الجعانة، ده انت اكيد كنت. يبقى yet ever already. يبقى انا هستخدم already لان في هنا سنس التعجب. That's really fast. ايه ده السرعة دي؟ The chef has cooked our food already. ده يعني احنا ندور عاملين الاوردر، ازاي خلص بسرعة كده؟ تمام. تعال نشوف المثال اللي بعده. التعبيرات اللي بتقول لك ان دي اول مرة وثاني مرة. It's the first time, the second time, the third time, it's the only time, it's the best time, it's the worst time. واخد بالك؟ كل التعبيرات دي يا ابني انزل بعدها على طول بجملة المضارع التام، وخلي بالك ان انا بقول this is the first time. is انا شغال معاها ب present، ما جيتش قلت it was، لاني هروح للماضي يبقى همشي كله على الباست الماضي. ركز، الانجليش ده a piece of cake. This is the first time this man. I has seen, have seen, had seen, so have seen, I have. Okay. Sentence اللي بعدها. It's the only time an electric car. I drove, was driving, have driven. طبعا have driven. الاكزامبل اللي بعده بقى والاستخدام اللي بعده، انا دخلت في 15 25 استخدام، مش عارف ايه ده كل الحلاوه دي. يستخدم زمن المضارع التام مع الكلمات الدالة على الماضي. ايه يا عم الكلام الجامد ده؟ مضارع التام دخل في الماضي البسيط عملوا سلطة يعني؟ لا لا، بص، دي خاصة بصياغة الأخبار. أعزائي المشاهدين، لقد جاءنا النبأ التالي. إن من حوالي أسبوعين في منطقة الإيه حصل إيه. قال لي بقى عشان أخلي الأخبار دي ليفلي، يعني إيه؟ سوري، لايفلي، يعني حيوية كده وبتاع، ووديها أكنها لسه حاصلة من شوية. اجيبها في المضارع التام، اجيبها في المضارع التام، ومع yesterday و 2 weeks ago و last week. يا سلام. شوف الاكزامبل ده تاني يا جماعة. زمن المضارع التام بيعبر مع كلمات الماضي البسيط عن الاخبار. ليه؟ بيعطيها حيوية. Two men in a plane crash yesterday morning was killed. ما تنفعش مع two. were being killed. ايه ده، حد بيقتل فيهم ولا ايه؟ were being killed and killed غلط طبعا. have been killed will be killed. لا يا فندم، will be ما تنفعش خالص. one choice only. have been killed. have been killed. الاكزامبل الجميل اللي بعده او الفكره الجميله اللي بعدها، من ضمن الكلمات الداله على البريزنت بيرفكت يا جماعه كلمه اسمها ever وكلمه اسمها never. بتعبر عن الخبره النادره، بتعبر عن الخبره النادره. ever معناها ابدا. يعني ايه ابدا؟ يعني حاجه دي ما حصلتش ابدا، او هل حدث لك ابدا ان فعلت كذا وكذا. never ليس ابدا. never دي اسلوب نفي. تعال نتكلم عن كل واحده لوحدها. تستخدم يا جماعه ever مع السؤال والمقارنه، ومع haven't و hasn't. سؤال، مقارنه، haven't hasn't. سؤال زي ما اقول لك have you ever. have you ever traveled abroad. مقارنه، Abu Trika is the best player, the fastest player, the strongest player I have ever seen, I have ever played with. Haven't و hasn't قول بعديها ever. haven't و hasn't هتقول بعدها ever على طول. تستخدم never للنفي والمقارنة ومع المبالغة بsuch. يعني ايه؟ نفي. تمام. اقول I have never eaten such بقى delicious food before. انا ما اكلتش زي الاكل ده قبل كده. I have never eaten. بعد كده I have never seen a player. عمري ما شفت لاعب. better than أفضل من أحمد. better than, stronger than, cleverer than، وهكذا. I have never، وبعد كده تجيب الجملة الجميلة دي. تعال معايا كده الاكسرسايز. have traveled abroad. have you traveled abroad. have you ever. هل سبق لك؟ no I have never traveled abroad. لا لا، ما سبقليش قبل كده. Has she ever eaten sushi. Has she ever eaten sushi. هل سبق ليها ان هي اكلت سوشي قبل كده؟ سوشي ايه يا عم ده؟
كحيان يا ريس. No, she has eaten sushi. She has never eaten sushi. لا لا، عمرها ما أكلت السوشي. صلاح is the best player. صلاح is the best player. أفضل لاعب. I have. طالما في مقارنة بواحد ومجموعة كده يبقى I have ever seen. طيب he hasn't studied Spanish. هو ما درسش أسباني. he has never studied. إيه ده hasn't ever. طب لو has never، الكلام واضح جدا. I have driven a car faster than this Honda. أنا ما سوقتش عربية أسرع من الهوندا دي. I have never driven a car faster than this Honda. I have driven such a fast car. I have إيه؟ I have never driven such a fast car. ما سوقتش عربية سريعة زي دي قبل كده. تعال ناخد استخدام تاني وحاجة تانية مهمة جدا جدا جدا. البيبيهات في ال present perfect عارفينها. has أو have been to، ذهب وعاد، يعني راح المكان ورجع. طب have و has gone to، ذهب إلى مكان ولم يعد. خلي بالك إن أنا بشتغل بإيه؟ to والplace. طيب تعال نشوف الإكزامبل الجميل ده. She likes travel. تحب السفر جدا. She's to Europe a lot. She been. She has been. She went. She has gone. طبعا she has been راحت ورجعت. has been. الإكزامبل اللي بعده جميل جدا، بيقول he has to Turkey. He will be back in a few days. ربنا يجيبه بالسلامة. ده gone. has gone، راح وما رجعش لسه. الاستخدام الجاي ده بقى من ايام ما كان الملك فاروق بيحكم مصر وهو بيجي في امتحانات الانجليزي. تمام، يعني مش عارف هو فاروق ده الاول ولا سعيد، انا مش عارف، بس المهم يعني من ايام ما قالوا انجليزي وهو ده شغال. الروابط دي اللي احنا خدناها في الوحدة الاولى مع افتر ماضي تام وبيفور ماضي بسيط والسن اتصالحوا هنا بقى كلهم هيشتغلوا نفس الشغل. ايه هو نفس الشغل؟ انزل يا باشا بالرابط افتر بيفور وايل وين تيل انتل، الرابط اللي يخطر على بالك، وانزل بعد منه باحلى جمله present. present simple مصدر زائد اس وكلام من ده عادي. present perfect has have past participle عادي. present continuous am is are verb ing عادي. اوكي. طب ده امتى يا ريس؟ ده لما يبقى الجمله التانيه بقى نازله كده will والمصدر، am is are going to والمصدر، امر، نهي. تعال انا اقول لك مثال كده واحده واحده. when I finish this lesson، لما اخلص الدرس ده I will upload the video. I'm going to upload the video. هرفع الفيديو. don't phone me، ما تتصلش بيا. تمام. phone me at once، اتصل بيا حالا. حته امر او نهي او will او going to براحتي خالص. المهم ان هو الجمله الاولى ايه بعد الرابط؟ present. الطالب الذكي المتميز حتى لو في كلمة tomorrow في الجملة الأولى ده، هي لو في كلمة tomorrow اوعى تجيب will. اشتغلها ب present simple. يعني ايه؟ when I have arrived at work tomorrow، لما اوصل الشغل بكرة I will phone you، هبقى اتصل بيك. يا باشا حتى لو في tomorrow اوعى تجيب will بعد الرابط. present. I'm going to travel، إن شاء الله هغور من البلد as soon as I my degree. أول ما باخد الدرجة الجامعية بتاعتي. I'm going to travel as soon as I have got getting. طبعا الإجابة المظبوطة هنا have got. لو جيت تاخد gets دهيت هتلاقي إن فيها اس زيادة فطبعا تبقى غلط. After she for the wedding she will invite us. After she عارف بريبير البريزنت سيمبل يا باشا، شي حط اس مع بريبير عشان تبقى مظبوطه بريبيرز، فلذلك دي كده غلط. فالصح بتاعها مين؟ has prepared. اوعى يا طالب يا محترم، اوعى تقول well prepared after ما يجيش بعدها well والمصدر. I'll leave home until I had my lunch. I have had my lunch. انا مش ماشي لما اتغدى الاول. تمام. I leave home until I have had my lunch. الطلبة كلها دماغها مستسلمة هنا. didn't لا يا ابني I have had يبقى I want. أنا مش همشي من هنا. وبضدها تتميز الأشياء. يعني إيه يا عم الحاج؟ يعني الحاجات بتبان بالضد. لو أنا جيت أقارن بين الباست سيمبل والبريزنت بيرفكت لأن بينهم شعرة. البريزنت بيرفكت حدث انتهى في الماضي والوقت محدد فين؟ في الماضي.
يعني ايه الوقت محدد؟ يعني في yesterday، في last، في ago، في in the past. دي معنى كلمة حدث انتهى في الماضي. فاهم يا فندم؟ معنى حدث انتهى في الماضي ان في yesterday، last، ago، in the past. في كلمة بتدل على الباست. Yesterday I an interesting film on TV. See، saw، have seen، had seen. اقول ولا تقول انت؟ ايوه صح تمام. So he here for 10 years before he retired. اشتغل هنا 10 سنين قبل ما يريتاير. مش هو retired؟ يبقى الحدث انتهى فworked. على الرغم ان انا ما جبتلكش، بس انا هنا موضح لك ان الحدث انتهى فدخلت لك على مين؟ worked. اما بقى البريزنت بيرفكت، الحدث اللي تم وله اثر، الحدث اللي ملهش وقت، مش معين الوقت بتاعه في الماضي. زي this film in the cinema. ايوه انا بقول لك this film in the cinema، انا اتفرجت على الفيلم ده في السينما. I see، saw، have seen، had seen. فطبعا have seen هو الاجابه الايه الاقرب هنا. He as a teacher for 10 years now. هو اشتغل مدرس 10 سنين دلوقتي ولسه شغال مدرس. يبقى he has worked for 10 years now، هي اللي تحدد لك ان الحدث ده لم ينتهي. خش على الجمل دي كده. she her homework. she has finished. she finish. انا سايبها لك على اطلاقها كده، يبقى ده has finished. طب شوفوا الجملة اللي بعدها yesterday. يبقى finished بس. تمام. ده الفرق. ده موضوع ان انت بتشوف الكتاب كاتب ايه. حدث في وقت محدد ووقت غير يعني وقت محدد، يعني في كلمة دالة على الماضي البسيط عشان ما تروحش بعيد. زمن المضارع التام يؤكد على تكرار وعدد مرات حدوث الفعل. تكرار يعني عادة؟ لا. هو انا بعت لك الرسالة كم مرة، اتصلت بيه كم مرة، عملت كم حاجة، هو ده اللي مقصود. يعني بتعد عدد ايه الحاجات. I am 10 emails this month. انا الشهر ده بعت له 10 email this month. يبقى I have sent had sent what sent. لا I have sent him 10 email this month. يلا بينا نشوف بقى. يستخدم زمن المضارع التام مع كلمة بيفور. يا مستر ده بيفور ماضي بسيط والجو الاكشن. لا، بتحط كلمة بيفور يعني انا رحت المكان ده قبل كده. باي ذا واي على فكرة I've been to Luxor before. انا رحت لوكسور قبل كده. I have been to Luxor. I have visited Luxor before. تعالى بقى نبقى جامدين جدا ونخش مع اجمد اكسرسايز من امتحانات السنين السابقة والاكسرسايز اللارج ده. تعالى نشوف مع بعض. As soon as the company they are going to appoint employees. بمجرد ما يعملوا الكومباني هيعينوا employees يعني موظفين. have founded will found had founded. انا قلت لك ان الفعل found ده عشان ما تتلخبطش فيه. في found يجد، find يجد، found. اما اللي عندك دي have founded ديت بمعنى أسسة. فعل founded من هنا بمعنى يؤسس. فأنا هختار هنا have found عشان تتماشى مع they. دي أول حاجة. تاني حاجة قلت لك ما تختارش وراه will. تالت حاجة founded دي الماضي، والماضي ده هو ما ينفعش مع are going to. فاهمني؟ before the secretary، المثال اللي بعده before the secretary the report. قبل ما السكرتير يخلص الريبورت the manager will give him some data to add. هيديله معلومات يضيفها. الجملة will give، انت تقترح انهي اجابة؟ اوعى تقول لي اظبط will مع will فاقول will finish. اقول لك انت كده مش تمام. before بيجي بعدها present يا جماعة. before the secretary has finished. الاكزامبل اللي بعده you can't talk to طارق. مش هتعرف تتكلم مع طارق. ليه يا عم مش هتعرف تتكلم مع طارق؟ هو طارق ده بيخوف؟ لا because he out. he's going to return in 2 hours. خرج وهيرجع بعد ساعتين. ذهب ولم يعد يعني يبقى used to. لا had لا has just gone out. طارق is in Egypt now. الحمد لله على السلامة يا طارق. طارق وصل. he to England for the third time. هو راح انجلترا 3 مرات. في تكرار مرات هنا. دي حاجة تانية ان الباشا رجع. يبقى has been to England. راح ورجع. هو in Egypt now. 3 cars 3 عربيات in a car crash on the ring road على الطريق الدائري yesterday evening. امبارح على الطريق الدائري امبارح في المساء 3 عربيات. يبقى وير دامجنج. يا عم وير دامجنج ازاي يعني؟ كانوا داخلين بعين داخلين طالعين في بعض يعني.
damaged doesn't sound. have been damaged لان ده المضارع التام لما يستخدم مع كلمات الماضي البسيط عشان يديلك الاخبار حيوية. It's the first time. دي أول مرة I on a plane. I feel very nervous. I have been on a plane. عشان it's the first time يبقى I have been on a. يلا بينا نشوف الإكزامبل اللي بعده. Since he joined the army. من ساعة ما دخل الجيش. He two medals. He had received. لا بص يا باشا، احنا ماشيين بقاعدة ولا بالبركة؟ بقاعدة طبعا. since ماضي بسيط، فاضل المضارع التام. مضارع التام يلا بينا. has received. My little brother is sad. ليه كده؟ because his favorite toy is breaking, was breaking, had broken, has broken. علشان is ده يا ولاد انا هاخد has broken. علشان is هاخد has broken. It's more than 40 years. اديلها اكتر من 40 سنة my uncle traveled abroad. It's فترة زمنية since. It's فترة زمنية ايه؟ since. sentence اللي بعدها he has discovered. الجملة دي اللي فوق دي اجابتها since. he has discovered that he is diabetic. اكتشف ان هو diabetic يعني عنده مرض السكر. so he hasn't taken much sugar. ما بقاش يشرب سكر كتير. ها ايوه hasn't بتاخد يت. يا ابني بقول لك much sugar. يت ايه العبط ده؟ ايوه lately بشكل عام يبقى lately. I haven't seen the new film. I haven't seen the new adventure film. I haven't seen the new adventure film. لسه ما اتفرجتش على الفيلم الادفنتشر yet. لسه ان شاء الله هتفرج عليه بعد الحصة. That's terrific. رائع. Have you finished all the reports at home already? انت خلصت لنا كل الريبورتس في البيت؟ ده انت واد جامد. already في نهاية جملة التعجب. This shirt is the most expensive shirt. الشيرت ده اغلى واحد، 95 جنيه. I have ever bought. ما سبقليش ان انا اشتريت شيرت زي ده قبل كده. بص على الاكزامبل اللي جاي. You can see علي now. تقدر تشوف علي now because he home. علي وصل. يبقى في طلبة هم بيختاروا كده، اختاروا ايه؟ has just arrived ولا just arrived. لا اختار has just arrived. دي نهاية الفيديو بتاعنا النهاردة. شرح البريزنت بيرفكت من امتع واجمل الازمنة. انا عايزك تذاكره مرة واثنين وثلاثة، وخلي بالك بفكرك ان تعمل سبسكرايب للقناة وتتابع معانا، لان انت هتسمع الشرح ده ان شاء الله يعني هيغنيك عن اي حاجة تانية باذن الله رب العالمين.